ويكون السفياني طالع. ولذلك هذا الوضع اللي موجود الآن تشوفوه ما في فوضى، كل ما تشاهدون كله بدقة، كله بدقة. السفياني يطلع في الوادي اليابس بالشام، منين يطلع؟ من درعا، من مكان آخر اسمه عثمان بن عنبسة. والحسن وأحمد اليماني ما يذكرون اسمه، يقولون اليماني مثل ما يقولون السفياني، بس أحدهم يقول أحمد أو الحسن اليماني، لكن احنا ما نذكر اسمه لأنه بعض الناس مسمي هذا الاسم عليه، فما نذكر اسمه، نقول اليماني. اليماني عالم كبير، فقيه، مرجع، شجاع، بطل عظيم،